السلام عليكم الحضور الراقي المحترم. من فضلكم لايك واشتراك في القناة وتعليق حلو منكم. أختكم محتاجة دعمكم. زمايلها ضربوها في الجامعة. فيديو وثق إهانة وضرب ابنة بيومي فؤاد داخل الجامعة بسبب محمد سلام ووالدها الفنان بيومي فؤاد يدخل المستشفى في المملكة على أثر هذه المشكلة. في الأيام الأخيرة أثار الفنان بيومي فؤاد جدل كبير في نهاية مسرحية زواج اصطناعي وهجومه على الفنان محمد سلام، وذلك بعد نشر الفنان محمد سلام اعتذاره عن مسرحية زواج اصطناعي، معلقا أنه لم يستطيع تقديم كوميديا وضحك ورقص تزامنا مع الأحداث الجارية لأهالينا في غزة. ومن بعدها تعرض الفنان بيومي فؤاد لانتقادات من المتابعين في مصر والدول العربية اللي طالبوا بمقاطعة أعمال الفنان بيومي فؤاد والهجوم على صفحته على الفيسبوك. خلال 4 ساعات فقد أكثر من مليون متابع، مما اضطره لغلق صفحة الفيس، وبعد ذلك بأيام تم فتحها تاني. وانتشر فيديو عن تعرض ابنته للضرب والإهانة بسبب محمد سلام، ده اللي أكده زملائها في الجامعة. وعند سماع بيومي فؤاد الخبر تعرض لأزمة قلبية ودخل على أسرها مستشفى في السعودية. مش بس كده، ده 26 من منتجي أعماله لغوا تعاقدهم معاه. كما إن تم تداول أخبار على إن سيادة المستشار تركي الشيخ بيتيح له فرصة عمل داخل المملكة. بعد تداول هذه الأخبار، هل سيعود بيومي فؤاد للعمل في مصر؟ خصوصا في مسلسل الكبير قوي الذي يشاركه العمل الفنان أحمد مكي والفنان محمد سلام. وتداول أنباء وأخبار عن محاولات الصلح بين بيومي فؤاد ومحمد سلام. بصراحة الطيارة عالي عليه وكارثة فادحة ليه بعد تعاطف الجمهور مع محمد سلام. الفنان بيومي فؤاد سنه كبير والكارثة أكبر، فقد مكانته الفنية ومنزلته عند الجمهور وعند السادة النقاد والصحفيين وكمان زملاء المهنة معاه من الفنانين. فعلا الفنون جنون والشهرة لعنة على الإنسان. هل سيعتذر الفنان بيومي فؤاد للفنان محمد سلام؟ وهل ستعود جماهيريته بين الجمهور بتاعه زي الأول وبين الفنانين والمتابعين؟ ده اللي هتثبته الأيام الجاية.